سلطه كده، سلطه بطاطس بالبنجر اللي هي بطاطس المسلوقه وبقدونس وتوم وكمون شويه بنجر عصير ليمون وزيت وممكن بقى شطه، ممكن اللي انتوا عايزينه، بنجر وبشرته مفيش اكتر من كده، بنجر مبشور ولا مسلوق ولا حصل له اي حاجه زي ما هو كده ومبشور تمام كده. عندي البطاطس اجيبها بس الطاسه كده واسخنها، ابدا ايه اقطع البطاطس دي بس مكعبات، والله يا ريت يبقى كده فعلا لان الناس بقى في قلوبهم قسوه غير طبيعيه، فاهمين ازاي؟ عشان الايه الصديق الكويس بيعلم ان هو يبقى كويس، صديق الوحش بيعلمهم الايه الفساد. بصوا كده انا هرست دي خلاص اهي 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 خلاص مفيش حاجه، حطيت شويه زيت هحط بقى اطلعها من على النار عشان بس ايه ساعات مش بياخدوا بالهم ان انا شلتها من على النار، احط بقى شويه بقدونس حلوين كده، الثوم المفروم كله بقى، شويه كمون والملح، كمون والملح دي تنفع والله غدوه جميله جدا، ليمون بس هزود لها زيت شويه لان كان زيت قليل، هاخد الليمونه كلها طبعا، انت الليمون حسب كميه البطس اللي انت حطاه، تمام كده شويه زيت كمان، نهرسها مع بعضها تاني كده. انا هرستها انا سخنتها على النار على فكره، يعني انت لو البطاطس لسه سخنه بتتهرس بسرعه على طول، انما اما تبرد لا بتضايقك جدا، فتعملي ايه سخنيها على النار خلاص اهي كده، بس ابدا بقى احطها في طبق واحط عليها بقى ايه الشماندر او ال البنجر، هو الشماندر ده اصل انا بس بفتكر البنجر الشماندر او البنجر